واش عرفتي الشينوا بشحال بعنا حنايا الوليدات ديالنا؟ انا ما عرفتي. 15 درهم. عرفتي هاد القرعة هادي بشحال تبيعها في الشينوا ولا؟ واش عرفتي بشحال تبيعها في الشينوا هاد القرعة هادي؟ راه مازال راه انا عارفو علاش دار ديك السمية ديال الشلح. سمعتي اش قال لي؟ قال لي غدا غندفع لك 3. قال لي الاخر تا هو الا كان خدام ليا بقى ناخذو عندك ديما. شنو دي بينا عندك اخويا؟ سير ودي الله يسهل عليك، صوب الرايب ولا صوب الفرماج ولا صوب السمن. بلاتي نشوف هذا غنبدا المشروع ب 30 درهم. اي مزيان دابا الدراري، مزيان الدراري. حاولوا ما تبقاوش تصيفطوا ليا ميساجات ولا شي لعيبة، لان طرق ال connexion التليفون. الله يرحم لكم الوالدين، لقد اعذر من انذر. الله يرحم لكم الوالدين. راه دوك اللي صيفطوا لي اخر مرة راه مازال مبلوكين، مازال ما داز السيمانة. الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين. نشوف اخر فيديو وبلاتي هو نشوف بعدا انا كيفاش انت دير اسماعيل الشلح وانت ماشي شلح. واش كنيتك؟ واش غي دايرها عزاز عليك الشلوح؟ واش كتمرقل؟ غندير اخر فيديو ولكن غير شرح ليا انايا واش كنيتك الشلح؟ اشلحي ياك وما كتطبيضاوا الدراري، واش ما كيتبيضاواش؟ بلاتي. غنحاولوا اننا نبيعوا الرايب، وهي الفكرة الوحدة من بزاف اللي اقترحنا في الفيديو اللي فات اللي يقدر اي واحد يجربه. حيت 30 درهم تقدر تحقرها، ولكن في هذا الفيديو هذا جيت نقول لك الا كانت عندك غاية راه تقدر انك دير بها محاولة، وملي كدير محاولة كتكون انك تحركتي ودرتي واحد السبب. عندي واحد الدري صاحبي كيقاد واحد الوجبة اللي سميتها هربل، راه درت عليه فيديو كيفاش كيتصاوب، غتلقاوه في الوصف. هاد الوجبة هادي كيحتاج فيها الريب، انا غنمشي ن proposer عليه واحد الفكرة، انا نبقى ندفع عليه الريب، هو ملي غنمشي نسولو نشوف واش كيشريه ولا كيصاوبو هو. الا كان كيصاوبو نقول ليه غنهنيك منه، الا كان كيشريه من قنت غنقول ليه شريه من عندي انايا. او الدري عشيري عنده projet دابا كيصاوب هربل من البرودويات اللي كيحتاج هو الريب، غنحاولوا اننا ن proposer يو عليه الفكرة اللي غنديرو. 15 درهم اخويا، هادي 15 درهم. شحال من وحده تقدر تحتاج في النهار؟ هذاك ماشي اللون تاع الرايب، الرايب ديال اش؟ هذاك ديال بنادم. واش الرايب ديال الانسان؟ ها ياك ما بلاتي. ها راه كثير الرايب في رمضان هاد الايامات. عرفتي بنادم الجامع ولا؟ وهي واسماعيل والشلح اشنو هداك الشيء؟ واش دابا هذا اللون تاع الرايب؟ هذا 15. واش دابا داخلنا عليكم بالله هذا واش اللون تاع الرايب؟ ها وإلا كان اخويا تما كتبيع داكشي ديال بنادم ب 15 درهم، راك صراحة راك ضايع، والله الا ضايع بالله. انا بحال هكا تيخرج عندي في اللون، والله الا بحال هكا بالله، بحال هاد اللون، بحال هاد اللون تيخرج عندي انا بعدا عامر بالزبده. فيه الدسم، فيه الدسم، فيه كثرة الدهنيات، مزيان الوجه، skin care. ما عليناش ما عليناش. واش عرفتي اصاحبي الشينوا كانوا بنادمي، ها بنادمي هذاك. واش عرفتي الشينوا بشحال بعنا حنايا الوليدات ديالنا؟ انا ما عرفت. 15 درهم. عرفتي هاد القرعة هادي بشحال تبيعها في الشينوا ولا؟ واش عرفتي بشحال تبيعها في الشينوا هاد القرعة هادي؟ راه فيلا على البحر في عين ديال والله العظيم. انت تتبيعو ب 300 ريال، عارف اش كدير ولا؟ واخا ما علينا، سير سير سير. شحال من وحده تقدر تحتاج؟ في النهار؟ 7 6 على حساب. انا غدا نقدر ندعمك بواحد 3. مرحبا. ماشي مشكل، كنصايب الرايب غنصاوبو منزلي شي حاجة زوينة وغنجي ندفع لك تشري من عندي. مرحبا، الا كان خدام ليا نولي ناخذ من عندك كاع داكشي اللي خصك. صافي مزيانه. خوك انا ويلاه بادي ال projet، تعامل معايا خويا عبد الرايب، انا غدا نقدر ندعمك من 3 وما اللي نقدر. صافي غدا نشوف هادشي كي داير عندك، ولا كان مزيان ناخذ من عندك شي 7 القرعات. هو صافي، المهم غنبدا معاك 3 ونزيد. ناري شحال خصو ياكل تاع اللوز ولا الكركاع ولا avocat باش يخرج ليه 7 القرعات في النهار. عرفتي شحال خصو يقصي تاع الشوفان، اللوبيا، العدس، اللوز، الكركاع، l'acajou. راه مازال راه انا عارفو علاش دار ديك السمية ديال الشرح. سمعتي اش قال لي؟ قال لي غدا غندفع لك 3. قال لي الاخر تا هو الا كان خدام ليا بقى ناخذو عندك ديما. والسي واخونا واسماعيل اش هادشي دخلتينا ليه كنتفرجوا فيه وصاحبي. زيد معاه مزيان. بشوية بشوية. المهم اللي بغى يجي عنده هرب نلقي الله مرحبا بك. عرفتوا واش درنا دابا؟ قدرنا اننا نبيعوا الرايب ديالنا واخا باقي كاع ما صوبناه. الدري قادينا معاه وقلنا ليه غدا راه غنجيبوا لك الرايب مصوب، donc الرايب بعناه وحنا باقي اصلا ما صوبنا. نمشيو نتقداو ليه دابا، نشوفوا داكشي اللي خاصو باش انه يتصوب، نمشيو نجيبوه ونجيو نصوبوه. ولكن ما عليكش باش لقيتي ال collab، والله الا ما عليكش بالله واعر باش لقيتي مع من ت collaborer، والله الا معلم برا كاين. باش غدا ان شاء الله نقدروا نديو للدري ونتخلصوا من عنده. غنبداو ب 30 درهم. ها هي 30 درهم قاده، غنوريكم في الدار شنو قدرت انها تجيب لينا من خلال. واخا 30 درهم. او l'électricité والغاز، ها دوك les charges فينا هما؟ فين نسيتيهم؟ واش كتقدم بنادم المشاريع وفيهم الخسرانه سي اسماعيل ولا؟ واش بقات هي في 30 درهم ديال التقديه؟ الحسابات البسيطة ديالي بانت لي ان هادشي غيخرجني تعادل، ولكن من الخير نكملو. 30 درهم قدرات انها تجيب لينا هادشي كيف ما كتشوفوا هنا، ايترو ايترو ايترو، 3 ايترو ديال الحليب، 2 خمارات ديال ايديال، و2 رايبيات vanille. ها هما 2 رايبيات. رايبيات. كاين شي رايبي ديال ال vanille اصاحبي. وماشي شي شارح انت فهمتي، ماشي شي شارح نيت. راه فاش كتبتيها ب7 كتبتي شرح ب7 ماشي شي حاجة. المهم ضارب شوية املو، ضارب شوية دركان، واكل شي 3 الطواجن ديال المعزي، لبستي الفوقية والطاقيه شي 2 مرات. المهم مزيان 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 مزيان. Vanille. من بعد ما اكتشفتوا معايا ال produit ات اللي غادي نخدموا بهم، بغيت ندوي معاكم في اهم نقطه. اهم نقطة راه هي النظافه. خاصك ضروري انك تقطع ضفارك، تغسل يديك، تغسل المعدات مزيان اللي غادي تخدم بهم، لانك غتخدم واحد المنتج اللي كياكلوه الناس. Donc انت مسؤول قدام امام الله على داك ال produit. اي قدام امام الله، هي متفق معك، ولكن هادشي اللي قلتي تاع النظافة تاع l'hygiène، شوف تحسب لك 10 النقط. سير غنشوفو شحال تجمع معنا ديال النقط، غنشوفو شحال تجمع معنا دابا ديال النقط. اللي كتصوب لعباد الله، هذه هي اهم نقطة بعدا، هي النظافه. ضروري انك تنقي كل شيء، لانه انت اللي غتاكل منه عاد غتعطيه للناس يقدروا انهم ناس اخرين ياكلوه. كنت قلت لكم في لا شوف هو باين انت انسان نقي، وجهك مقبول، جميل، زوين، وشاب مكافح مثابر مزيان. الكوزينة باينة نقية متيوله ديال مالين الدار، الله يخليهم لك. شتي حتى لهنا واحد 10 النقاط اخرى، 20 اللي عندك دابا. ال partie الاولى اللي déjà صورنا في الفيديو اللي فات، هو انه تقدر تحط في اي بلاصة. معنى اي بلاصة هو انك انت تسير قلب على الطريقة اللي تقدر تبيع بها. مثلا انا قلت لكم تقدر تحط في السوق، وانا لقيت طريقه اخرى لان لقيت انني نقدر ندفع للناس اللي كيخدموا به. اش غتدفع اصاحبي وانت هرب يا صاحبي؟ واش رمضان كلشي تزير، كلشي بغا غير يدفع. علاش بغيت تدفع اصاحبي؟ قول بغيت نبيع، بغيت شراكة. اش بغيت تدفع؟ راه دفع يا صاحبي، راه وراه صاحبي راه تسنى، راه ما بقى والو، بقات غير شي شحال قل من 20 يوم اصاحبي اللي بقى. ها العيد الصغير دفع عليا مع راسك. واه صاحبي في اي بلاصة، يعني راه تقدر تحط في انستغرام، تحط في فيسبوك، تحط في تيك توك. تقلب على ال marché، قلب على السواق، البلايص اللي كيمارسوا فيهم الناس التجارة وكيحطوا فيهم صحاب الكرارس وكذا، حتى انت من بيناتهم. غن partager معكم طريقه باش غنصاوبوا. هو عندنا واحد 4 يطرو د الحليب، غنخويوها في هاد الطنجره هادي من بعد ما غسلناها مزيان، نخويو فيها 4 يطرو ونحطوها انها تطبخ. ماشي مشكل، دوك الاغلاط يكونوا في الفيديو ماشي مشكل. 4 يطرو صاحبي راه عرفتي اش غتصاوب لينا ولا؟ راه زباد البحر اللي غتخرج لينا. عرفتي شنو هي 4 يطرو ديال الحليب؟ تفيضها طبخ بما طبخات. غنخليو 2 ايطرو غنحتاجوهم لحاجة اخرى، هما والدانون والفانيليا. درنا الحليب دابا يطيب، ها هو كيطيب كيف ما كتشوفوا في الطنجيه. نسيت ما قلتش لكم بان خصنا حتى سنيده. سنيده نحاولوا اننا نجيبوا واحد 2 الكيسان بحال هكاك ولا كاس ونص، المهم 2 الكيسان قادين وقيله 2 الكيسان. ها انت بديتي في سوء التغذية، راه غتسمعك مجدولين. واش عرفتي شنو هما 2 كيسان سنيده عند مجدولين؟ راه هي هو الرايب غيكون بنين، غيكون بنين، ولكن راه خصنا نقلبوا على الدواء ديال التعابين ديال ديدان الارض، فهمتي؟ راه انت غتقاد غناكلو إميم ودانوناد، فهمتي؟ حنا غادي نقولوا إميم بنين، واش فهمتي؟ ولكن فاش غيتهضم داكشي غيتحول، غيولي دويدات تعابين. ايوا فين ولينا؟ هو عطينا الحل ديال هذاك الشيء، شنو هو؟ اشنو نفرتو لهم سنيده في الارض تيخرجوا؟ اشنو؟ راه بزاف اصاحبي 2 كيسان تاع سنيده بزاف. واخا ما عليناش، سير كيسان كافيين ديال سنيده، ونوريكم اش غنديرو بهم بهادشي اللي بقى دابا. المهم تيطيب هذا ونوريكم اش غنديرو بهذا. هنايا زدت هاد نص يطرو د الحليب اللي كنبقى. عندنا 2 كيسان هنايا ديال السنيده. انا غندير 2 كيسان على حساب انت واش بغيتي يجي حلو ولا ما يكونش حلو بزاف. المهم انا بالنسبة لي 2 كيسان كيجيو كافيين. ها هو الحليب راه باقي تيتطبخ. وهاد الحلال ديال الجلسة اوف. سيدي سير سير الحليب ونكملوا بهذا الشيء. اش خاصنا نديرو؟ هو طاب دابا الحليب، ولكن باقي طالع فيه داك البخار، باقي طايب. غنتسناوه حتى يبرد، ماشي يبرد بزاف وانما يدفى، يعني يدفى يقدر انك تشربو وما يحرقكش. هذيك هي يدفع، يعني هذه اقرب حاجة المثال اللي بغيت نوصل لكم باش انه يدفع. نصبروا عليه واحد شوية. قريت من les commentaires ديالكم بانه راه 30 درهم ما دايرة والو كذا، انه 30 درهم ماشي قلت لك راه. ياك اخويا قلت انا مازال كاع ما كتبت لا commentaire لا والو، اول مرة نتفرج راه قلتها لك راه 30 درهم راه ما عرفت، راه وصل على 1000 ريال، قول 1000 ريال. واخا سير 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 نكملو سير. تقدرش investir 30 درهم وتجبد 30 مليار، راه لا يعقل. راه قد ما كبر راس المال قد ما كيزيد واحد شوية ديال الارباح. 30 واشنو بين نمشي انايا نخسر 30 درهم باش نبيع للسيد ونربح 30 درهم؟ اش هاد المشروع هذا ديال البينبون ديال التنس هاك ورا كيفاش؟ واش انا غادي نخسر 30 درهم باش نربح 30 درهم؟ وقول لينا شحال غنربحو اخويا في هاد الشيء هذا. انا ما بادي كاع انايا هاد الشيء ديال الرايب. يلا قول لي شحال غنربحو، شحال بغا يخرج لينا هاد الشيء؟ ثلاثة القراعي 15 15 15 30 45 درهم. 45 درهم هي باش غتشد المركوب من عند هذاك مول الكروسه حتى للدار. بغيت ترجع عاوتاني دير هكا، بغيت تبقى لك 30 درهم في جيبك، بغيت عاود تمشي تشري بها هادشي. لا زيد زيد مازال زيد، لا زيد investis 200 درهم 300 درهم ولا 30 درهم ماشي وحاجه اللي تقدر تبدا بها projet كبير ولا دير بها شي حاجة، وانما تقدر تبدا بها. حيت الناس اللي مستهدف انا زعما بهذه الفكرة هذه هو واحد مريح ما عنده ما يدار، كيبقى ناعس حتى العصر كيقول لك ما كاين ما يدار. دير شي محاولة تحرك. ها الله هذا اللهم اخويا نبقى ناعس حتى العصر ولا نبدا نخدم في راسي. ديك 30 درهم كندير لها التدوير، كندورها كنروجها بحال دوك اللي تيروجوا ال compte، كيخشي 1000 درهم وانت مشيتي ليها بال carte guichet باش كيتروج ليه ال compte. قال لك كيفيرسي 1000 درهم كيخرج من l'agence كيمشي كيتيريها وحق الرب. ودابا شوف انت ايه عطيو الفيزا، ايه تخرج ليه الفيزا مالي. ايه انت راه بتشريها ليا، انت الله بتشريها ليا برا. motivé اصاحبي الدراري. ويا صاحبي راه غنموتيفي انا، راه يلاه كنتفرج اصاحبي، راه انا راه مازال كنتفرج انا. اش درت انا؟ راه ما درت والو. اش هادشي؟ طفى هادشي. اوك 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 ويلي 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 ما عرفتش درت انا. خدام ايه خدام، l'écran يطفى. واو صافي ناضي ناضي ما ناضي والو. اش هذا؟ اش كندير انايا؟ بلاتي الدراري ناري كنتحرك بزاف انا صاحبي، والله الا كنتحرك بزاف والله. يا راه خدام l'écran ما خدامش. راه يلاه دخلت من تما. بلاتي الاخوان بلاتي انا راه شنو دي بينا عندك اخويا؟ سير ودي الله يسهل عليك، صاوب الرايب ولا صاوب الفرماج ولا صاوب السمن. ياه لا الاخر كحل ها الاخر ما كيشعلش. ياه بلاتي الاخوان شنو دي بينا مول الرايب كاع حنايا. اشنو الذنوب ديال مول الرايب؟ والله الا الذنوب تاع مول الرايب بالله. لا راه شاعل، هو راه شاعل فاش تتحيد هذا تيبان لك شاعل. حيد شوف ها هو بيولي ازرق بلاتي عليه. ها هو شتيه، ها هو. لا تما صافي، ها هو بيخدم دروك، صافي ها هو. اييه خليها كاني. ياك نشوف اخر فيديو نحيدو هذا الفيديو تاع الريب، راه تيخسر لينا ال matériel. زيد الدراري، يلا la chaîne تاع خونا اسماعيل. الدراري يلا la chaîne تاع خونا اسماعيل، شي commentaire زوين تاع ال community، شجعوا الشبيبة، شجعوا الدراري، شي يشجع شي، والله شجعوا الدري راه كيتقاتل.